اسمع ليا مزيان، غادي تضحي بدوك التفاهات والتسليه والدوران الخاوي اللي عايشين فيه اغلب الناس، باش نهار توصل تعيش العيشة اللي هما كيحلموا غير يشوفوها. غدوز عليك ايام اللي هي قاصحة طبعا، وتفكر كلامي من دابا، غتلقى راسك سهران كتقاتل وخدام والناس ضاربها بناسها، غتكون مقتول بالناس وباغي غير ترتاح، ولكن خاصك تنوض مع الفجر حيت تابعك الشغل ومواعيد وخدمه. غتبقى خدام وتعاود تخدم وتعاود تزيد تخدم، وغتشوف ناس اخرى مسافرة وناشطه وفرحانه مع راسها، وعينيك غتبقى تمشي عندهم وغتقارن حياتك بحياتهم. عافاك حبس عليك التبريش والنشاط دابا، صبر غير عام واحد، 12 شهر ديال التماره. والله العظيم كيف كيقولوا ناس زمان، ضحي بالساهل باش توصل للصعيب اللي كاع الناس كتمناه. كاينين شي ناس كيقنعوا غير بشي حاجات بسيطة، salaire بسيط مثلا، ولا تصويره في انستغرام، او العشاء مع الصحاب، وانت كيبقى فيك الحال وكتقول مع راسك وعلاش انا لا، علاش انا ما مسافرتش، علاش ما خرجتش بحالهم. ايوا وبقيتي تما غتصبر على هذا الشيء كامل حتى توصل وتنجح وتوريهم النجاح الحقيقي كيف داير.